ونتمنى للجميع الخير. قصيدة للسيد عقيل الموسوي. أرد أحكي همي ويا الوطن. صلى على محمد وآل محمد. أرد أحكي همي ويا الوطن وارجو العفو ساداتي، خاف اجرح احساس العرب وخايف تشد كلماتي. حسبوني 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 سكران وهمت وحب الوطن كاساتي، حسبوني كل شي وقبلت، ارد اطفي بس جمراتي، ارد اطفي بس جمراتي. فد يوم غمض يا وطن واهدي لك عويناتي، ولك فد يوم غمض يا وطن واهدي لك عويناتي، ساعتها تنظر للبشر بلشن مثل نظراتي. لا تقل لي خواني العرب ذول الخذا وخيراتي، كم مرة نمت بلا عشا وتدري ايش كثر خالاتي، كم مرة نمت بلا عشا وتدري ايش كثر خالاتي. ولا تقل لي ماضي تجاوزه وانسى الألم بحشاتي، مو باع جقاير ولك خياتك وخياتي. اي وين العروبة اصبحت يوم انطفت شمعاتي، ظلمة اصبحت وتنادسوا وباقوا غفل نجماتي، وباقوا غفل نجماتي. ولا تقل لي يوسف بالحبس اطلع واحن اخواتي، ويوميا سالوفة وزهد وراح انهدر شيلاتي. بالاردن سلاب الكبر بين اثر نفطاتي، والبصرة حافي وتستحي وخافت تحس شماتي، وخافت تحس شماتي. والقاهرة تعوف العرب وتصيد بإيلاتي، وبغداد متهومة بعشق ومحمود غانا، محمود غانا ناجاتي، محمود أبا ناجاتي. والمشكلة بخان الحرم ذاك الهتك حرماتي، يحكي لي بالدين السمح يشرب نبا دم، يشرب نخب دمعاتي. كم قاعة الأمريكا انبنت وبرفع هد خيماتي، وبرفع هد خيماتي. لو باليمن أصل العرب هد وأخذ ثاراتي، بخنجر مفخخ بالعلن طب وحصد زرعاتي. لو من قطر لو من دبي شيخ السلف ومناتي، قرية يهود تأمركت وتوطنت للآتي. أخجل أسميهم دول بس الوقت مأساتي، بس الوقت مأساتي. أحكي بعد دورك خلق من تستمع لاهاتي، لو خليني مليت الألم ردهن على صلاتي. ولا أريد من خير العرب خل أحفظ خلالاتي، خل أحفظ خلالاتي. وخليني وي ربعي وهلي ومن كل شكل ورداتي، خو عربي مو كردي النسب بس الكرد كاكاتي، خو عربي مو كردي النسب بس الكرد كاكاتي. وشكرا.